السلام عليكم، شلونكم شباب؟ عساكم طيبين. طبعا اخبار جديد، طبعا الولد جاني هو مثل كيف مغير اسمه، بس ما شاء الله لعبه احزده على هذا اللعب، والله العظيم احزده على هذا اللعب. اسرع لاعب شفته بحياتي، وما شاء الله على القوة الشايلها ما يتواجه. ما احرق عليكم اكثر، راح تشوفون لعبه، لقطات من لقطاتي ولقطات من لقطاته. ادرس الحديث، بس كل الحب والاحترام.